نصيحة لاي واحد باغي يدوز ال permis اللي هو ال C ديال السولو او لا ال EC ديال الرموك، خاصك تعرف بزاف ديال الحوايج. راه مباشرة ملي كنمشيو لمدرسة تعليم السياقه، راه ماشي مدرسه اعطاء رخصه السياقه، انت راه ماشي كتمشي كتجيب ال permis. راه في راسك ملي كتوقف على المدرسة ديال تعليم السياقه كتقول ليه السلام عليكم، السلام خويا، باغي ندوز ال permis. اييه، تقول له الله يرحم الوالدين، انا باغي ننجح وهذا وعندك عنسقط. هذا بالنسبة ليه انت مزيان. علاش؟ لانك انت تيقول لك انا ماذا بيا ينجح يمشي بحاله ويجي واحد اخر. لا، ملي تمشي دوز permis وتعطي فلوسك، كاين الصداع هنا ديال الكاميونات. ملي تبغي دوز permis دير في بالك انك عاطي فلوسك. يدوز على الكاميو هذا. ملي تمشي دوز permis من اي مدرسه ديال تعليم السياقه، دير في بالك انك عاطي رزقك. السلام عليكم، السلام خويا، باغي ندوز permis. اييه خويا، انا باغي نتعلم. راه مدرسه تعليم السياقه ماشي مدرسه اعطاء رخصه السياقه. المشكل اللي كيلقاو المبتدئين اللي كنتواصل معاهم بزاف، تيقول لك اخي قاسم حنا دوزنا ال permis. تتقول له يعني راك عارف دابا لا ساي ما شاريه شي شوية هكا، تيقول لك والو خوك خصني مع من نتعلم. وملي كتشد انت ال permis خاسر عليه زبالة الفلوس ومضيع وقتك، خاصك ضروري تقلب على شي واحد تمشي معاه باش تطلق يدك وتتعلم. لا خويا، ملي تمشي دوز ال permis هضر معاه، قول لي خويا انا باغي نتعلم. النجاح راك غتنجح. خويا انا باغي نتعلم، انا باغي نتعلم، ماشي جاي باش اي غنقرا مزيان. قرا القوانين ديال السياقه، الوقوف، التوقف، المنع، كذا، بزاف الحوايج غينفعوك. ولكن اللي غتنفعك مزيان راه ملي غتمشي لعند شي شركة اول مرة ولو بلا ما تتعلم مع حتى شي واحد، واش نديرها في بالك، اي شركة مشيتي عندها راه غيدوزوا لك l'essai. L'essai هو كيقول لك مثلا براسي لنا الكاميو هنا marche arrière او لا، على حسب انت وزهرك. وديك الساعة راه هذاك الشيء اللي تعلموه في ال permis راه غينفعك. وبنادم تيمشي تيدوز ال permis وتيعطوه ال permis وهو ما عارف والو. راه في راسك انت ملي تمشي عند مول المدرسة تقول له خويا انا باغي ندوز permis وانا باغي ننجح، وتيعرفك انك باغي تنجح ومزيانه ليه، هو تيقول لك انا ماذا بيا هذا ينجح ويمشي ويجي واحد اخر. وانت عاوتاني تتمشي تتنجح وتمشي عند الاخر تقول له ديك المدرسة ناضي يا صاحبي، راه ما عرفتي شنو هو، راه ما كنت عارف والو ونجحت، والاخر تا هو مسكين باغي غينجح. لا، باغي دوز permis ما عندك حتى علاقة بال domaine والو، سطل، ما تتعرف حتى حاجه، ما تتعرف والو، ما عندك لا مع من تتعلم لا مع من تمشي لا مع من تمشي تطلق ايدك. سير اخويا، راه هذيك راه مدرسه تعليم السياقه، هذيك المدرسة تنتعلموا فيها تعليم السياقه، يعني كتمشي ما عارف والو، تيعلموك كيفاش تسوق الشاحنه، كيفاش تزيد باش ترجع ال marche arrière، كيفاش اي حاجة كتخص الشاحنة كتعلم ليها. باش انت كتمشي كتراجع الكود كتحفظو صافي كتنجح. تيقول لكم مول المدرسة باغي تنجح، جيب لي الكود، جيب لي الكود وماشي شغلك في السوق. هادشي راه كيعرفوا كلشي، راه ما انا ما قلنا دابا حتى شي حاجة اللي غتضر شي واحد، كنقولوا غير الواقع. واخا ما غنهضروش على شي حوايج، انا كنهضر على شي حوايج اللي كيتزرفوا فيهم الدراري. تيقول لك وندمت تدوزتي ال permis. الغلط راه ماشي ديال مول المدرسة، راه ديالك انت. ملي تمشي دوز permis قول لي خويا ما تدفعش لي انا ال dossier باش ندوز الكود، قول ليه علمني انا باغي نتعلم. وشد دمو داك الكاميو، راه من حقك انت تدوز اصاحبي. شد دمو داك الكاميو قلبو مزيان في ال marche arrière، الله يجعلو ما يطلع ليا فوق ال trottoir. وملي يقول لك شي حاجة قول له خويا انا راه جاي باش نتعلم. وما هو الدراري دخلوا هادي لروسكم اصاحبي، باش تبقاش بنادم يضحك عليكم، باش من تاخذ ال permis ديالك وما تسوق حتى واحد. سير قلب على خدمة مباشرة، واخا راه permis جديد ولكن راه عندك شي حاجة في يدك. راه كاين دابا اللي مشى شد ال permis دارو في جيبو ووالو ما يقدر يطلع على الكاميو. شتي راه لا الا زيرتي مع مول مدرسه تعليم السياقه، هاد البلاصة تنسجل فيها الصداع شي شوية، كيدوزو الكاميونات ديال المرسى. الا زيرتي مع مول مدرسه تعليم السياقه وعرفك ناضي باغي بصح باغي يتعلم عاد تشد ال permis، وكون اكيد، كون اكيد انك ملي ان شاء الله غتشد ال permis ديالك ودخلتي غير اليوتيوب مثلا واستفدتي كيفاش نتعاملوا مع الطفايات العافية في حاله حريق، كيفاش نديباني راسي لا طحت en panne ما عنديش كريك، هادشي راه كاين في اليوتيوب. ولكن السياقه ما كايناش. انت كيفاش غتعلم ال marche arrière بودنك؟ راه ما يمكنش. راه كتستافد شي شوية، ولكن شو المشكل؟ خاصك تطبيقي، خاصك ملي كتحط امام امر الواقع ما تتعرف والو. فلهذا اي واحد مشى يدوز ال permis، السلام عليكم خويا انا باغي نتعلم، انا راه ما تنعرف والو باغي نتعلم. مول المدرسة ملي تتقول ليه انا باغي نتعلم تيتقرص، تيعرف ان القضية ما هياش. تيقول لك خويا. راه غنعلموك ان شاء الله. قول له لا، انا باغي نتعلم، باغي نتعلم. ودابا المازوت غالي، راه ما يمكنش هو كل ساعة غيهز كامي وغيديك الحي الصناعي غتسوق ولا لا. باش ما يجيش شي واحد الدري يشوف هاد الهضرة اللي تنقول راه خارجه من القلب، غير انا كيضرني خاطري بزاف. كتلاقى بواحد تقول له عندي ال permis، تيقول لك مثلا خويا قاسم ولا باتك شي بليصه ولا هذا. ماشي انا، الدري صحابي بزاف كاع شيافر، تيجي واحد يلاه بادي تيقول له انا ما عندي ال permis ولكن خوك راه والو، خاصني نطلق يدي. علاش تطلق يدك وانت اصلا خارج من المدرسة كنتي كتعلم؟ دا شنو علموك في المدرسه؟ شوف، راه ما كنتقدش انا الدراري، راه تنبغي اي واحد الخير. علاش انا اللي راه هاد الهضرة خصكم تدخلوها هنا وتقبلوها، لان هذا هو الواقع. انا غادي عاطي 3500 درهم باش ندوز انا ال permis، وملي نشد ال permis نلقى راسي ما عارف والو، يلا كنعرف نديماري الكاميو. لا، خصني ديك الداشيره. واحد القضية نقولها لكم، الداشيره ديال، يعني ديك الداشيره ديال الكاميو كبير وهذا، ماشي انا نبغي ندخل مع شي شركة نبقى مداشر من الكاميو، والكاميو كبير ولا شي. المهم راه كله كيفاش كيشوف الحياه، كله كيفاش كيشوف الشاحنه، ياك؟ كاين اللي واخا اول مرة كيبان ليه الكاميو لا شيء، ولكني من الاحسن عاطي رزقي اخويا وعندي الوقت الكافي ونتعلم، نتعلم اصاحبي، نتعلم. ما يمكنش اصاحبي هادشي هذا راه ما كيدخلش العقل. ما يمكنش انت عرفت كيفاش هاد مول المدرسة كيديه النعاس وانت عاطي لبنادم permis وعارفو مسكين يمشي يجلس يبقى يشوف فيه. نتعلم تم، نتعلم تما، انا ما كاينش. وملي نمشي نشد ال permis ديالي نصبر غير واحد شويه، حيت ما يمكنش permis مباشرة غتشدو غتخدم. غير واحد شوية نقلب على شي خديمه في اي بلاصه، في شي شركه، câblage، المرجان، اي لعبه، نعمر غير جيبي بعدا ما يبقاش الجيب خاوي، تكسى منها ونقلب. انا خدام وتنتصادف مع شيافار وتنتصادف مع الواقع، واي واحد لقيتيه غتقول لي خويا ما تخممش، انا المشاريع نشادو. فين شديتيه؟ شادو. انا ناضي في المشاريع، انا راه نبين لك. دابا تقدر تطيح مع شي واحد زعيم يقول لك هاك يلاه بين ليا، صافي غدا ندبر لك. ماشي انت تتخرج من المدرسه، والمدرسة راه باغيها الفلوس، راه كلنا كنبغيو الفلوس، ولكن مول المدرسة ملي تيشوفك انت اصلا ما باغيش، ما عندكش غرض، عندك غرض هذا النجاح، راه ما يمكنش يبقى يشرح لك هذه الهضرة هذه. يقول شوف اولدي راه خاصك تتعلم، انت راك جاي تتعلم ماشي جاي دير ال permis. هذيك راه مدرسه تعليم السياقه، راه ماشي مدرسه اعطاء رخصه السياقه. علاش دابا الانسان ملي كيمشي يقرا في الليستيه ولا تيقرا في المركز ديال في التكوين داير الالومنيوم ولا نديرو سيدي داير électricité، علاش ما كيعطيوش الدبلوم مباشره؟ كيصيفطوه يستاجي، وهذاك اللي كيستاجي عنده حتى كي confirmer لهم بان خونا ناضي، عاد تيكاشي ليه وتيجي هو التكوين وتيعطيوه الدبلوم. وانت مباشرة باش جاي، باش ما كاملاش شهرين كيعطوك permis اللي غتشد به الطريق وغتشارجي به ال tonnage. هادشي راه خاصو، هادشي راه اكثر من داك الدبلوم ديال l'électricité. وال permis راه خطر اصاحبي، راه كتعرض ارواح ديال الناس للخطر، راه بزاف ديال الحوايج ما تيعرفوهمش. راه انا كون كانت تعطات ليا الفرصة اي شي مول المدرسة ديال تعليم السياقه ندخل نريح مع الدراري، داكشي اللي قدرني عليه الله واللي عرفني به الله غادي نحطو ليهم، غادي نوريهم الواقع ديال ال domaine كيفاش داير، الواقع كيفاش خصك كيفاش راك هادشي كتقرا، تيقابلك مع PC، هي زيد زيد زيد، يلا الدراري نمشيو نسوقو، كتمشي ما سوقان ما والو. راه خاصني نتعلم، خاصني نشد الطريق. ما كانش انا مول مدرسه تعليم السياقه غيضرب بيا انا واحد 5 كيلومتر في النهار، واخا يعطيني غير نسوق وندوبل حتى انايا، وراه ما كاينش اللي غيدوي معاك، لا بوليس لا gendarme لا حتى واحد، لان هذيك الشاحنة مرخصة من عند الدولة لتعليم السياقه. حتى كيمشي بنادم للحي الصناعي كيرجع شوية مشاريان، ما هذيك الدورة شرفيه كديرها حتى نهار الامتحان. واش هاد الهضرة الدراري قلت شي حاجة ديال العيب؟ دراري انا ما بقايش كندير فيديوهات، ولكن اللي بغى شي لعبه شي حاجة خليها في commentaire نهضروا عليها، راه ما كاينش غرام المشكل. انا تنقولها اللي كاين، واللي عجبو الفيديو ولا المحتوى ولا القناة partager هاد الفيديو. كنتي مازال ما اشتركتيش معنا في القناة خلينا لتحت abonner، نكملوا 100,000 مشترك، راه قربنا ل 60,000. يلا زعموا معنا الدراري، اي لعبه مرحبا، ما عندناش غرام المشكل. هذا الفيديو هذا كنصوروا دابا حاليا في كازا، كازا قريب الباب 4، مع كامل احتراماتي للجميع. تهلاو.